السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم على خير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. فيديو جديد وفيديو غيعجبكم بزاف حيت فيه التخفيضات والتخفيضات في لاساك. فيديو البنات غندير لكم اليوم التخفيضات في جميع الحقائب اليدويه اللي كاينه في المغازان. جميع الحقائب اليدويه بدون استثناء، ميم لا نوفيل كوليكسيون. ولو نقصوا لكم غير 10 دراهم 20 درهم في لابيس وما نخليوكمش بلاص، ولكن راه ماشي 10 درهم 20 درهم بياس، راه كاين دي برومو اللي واصله حتى ل 100 درهم ناقص 100 درهم. يعني الفيديو ديال اليوم لي ساك غيكون ابتداء من 150 درهم من غير الكوليكسيون 100 درهم. هذيك ما غنخليش لكم في لا فيديو ديال اليوم، غنخدم معكم غير في الكوليكسيون اللي كانت نورمالمون 200 درهم الفوق، هي اللي غندير لكم في لا فيديو ديال اليوم. يعني كاع لي ساك ديال لي مارك اللي عندنا غتشوفوهم اليوم في البرومو ابتداء من 150 درهم ان شاء الله. يعني عندكم ثمن زوين بزاف. بزاف كيقول ياسمين بغينا البلاك فريداي، حنا غنديروا لكم الوايت فريداي وفي جميع الحقائب اليدويه. هاد التخفيض غيبقى البنات يعني حتى لا فان دو موا ان شاء الله، حيت بزاف الناس ياسمين واش التخفيض محدود. بالنسبه للتخفيضات اللي كنت درت قبل، هاد التخفيض غنخليوه ليكم حتى لا فان دو موا، باش هكا حتى الناس اللي كيتسناو لا فان دو موا يستافدوا. نتوكلوا على الله ونبداو مع الموديلات. ندوز لكم كاع لي موديل اللي فيهم برومو، ماشي بالترتيب يعني غنعطيكم اثمنه يعني على حسب الموديل. كل موديل غنحطو في البرومو غندوزو لكم بالثمن ديال البرومو، وحنا غاديين تنكملوا كاع الموديلات، ما غيكونش عندنا الترتيب في الاثمنه، يعني غنمشيو بطريقه عشوائيه. نبدا معكم البنات ومع اول ديزاين. شوفوا معايا هاد الصاك رائع، هذا اليوم غيبقى لكم برومو. نورمالمون هنا عندنا فيه 280 درهم، هذا كنا بعنا اخر ثمن 240 درهم 230 درهم. اليوم في البرومو غيبقى لكم 180 درهم 180 درهم. هذا بقات عندنا فيه قطعه واحده، بياسه واحده في لا كولور نوار، فيه هنا السلسله، فيه هاد اللسان بالطرطاقه، كيجي فيه هاد السيل هنا بزيم والبوندولير طويله. هذا البنات غيبقى لكم 150 درهم ثمن ديال البرومو. وندوز معكم ديزاين اخر اللي هو هذا، حتى هو بقات فيه بياسه وحده في لا كولور بلو. هذا حتى هو غيبقى لكم 150 درهم. هذا فيه مازال هاد القبطه د اليد وفيه البوندولير الطويله. ندوز معكم البنات لهاد القطعه هذه، حتى هي غتبقى لكم 150 درهم. لا فيديو ديال اليوم فيديو زوين بزاف، فيه بزاف ديال التخفيضات، سلعه زوينه، كوليكسيون رائعه، واليوم بثمن البرومو. هذا الديزاين لا كولور نوار ديال هاد لا مارك هذه الغنيه عن التعريف اللي كتدخل ديال برا غير 150 درهم البنات. وخليكم معايا كيف قلت لكم ما شاء الله بزاف ديال الديزاينات غتلقاوهم اليوم في البرومو. شوفوا لي هاد الموديل رائع، بقات عندنا فيه قطعه وحده في هاد لا كولور فيغ بوتوي، ديزاين زوين بزاف، كتجي فيها هاد لابارتي هكا. شو ديزاين رائع، لا فورم ديالو كاري ستيل فاليز، وفيه هانتوما الحله هنا راه ما تعمروا في الساك وفي اكيد البوندولير طويله، هي البلاصه ديالها، والقبطه د اليد. كيف قلت لكم هاد الساك البنات راه د لا مارك دافيد جونز. هذا نورمالمون في 230 درهم، حتى هو غيبقى لكم برومو 150 درهم. شوفوا معايا البنات هاد الساك الرائع، هاد الساك اليوم حتى هو غيبقى لكم في البرومو 150 درهم. متوفر فيه قطعتين، وحده في لا كولور موطارد والثانيه في لا كولور كوراي. لا كولور كوراي هذا فيه جوج ديال لي بوش البنات كبارين، هانتوما هاد البوش الاول وهذا البوش الثاني، وعاد عندنا بوش صغير هنا في القدام د الصاك، وعندنا بوش صغير في الخلف ديال الصاك. لا كاليتي ديال الصاك زوينه بزاف. ها البوندولير ديالو راه يعني كتقادو على حسب العبا اللي بغيتو. شوفوا معايا الديزاين ديال الصاك، هذا حتى هو اليوم برومو 150 درهم.
اليوم البنات غنبرعكم في هذا التخفيض، شوفوا ليا هذا الموديل الرائع. شوفوا ليا هذا الموديل حتى هو اليوم برومو البنات 150 درهم. بقى عندنا فيه جوج قطع، الاولى فيها لا كولور نوار بالغوج، كيجي فيها بوش هنا، دو بوش اخرين او بوش بالسلسله. شوف عاد البوندوليير والقبطه ديال اليد. وكاين لا دوزيام كولور اللي هي هذه لا كولور غريز. شوفوا لي هذا الموديل، خلوني نصور المسمومين. شوفوا معايا البنات هذا الصاك هذا 150 درهم. هذا راه متوفر فيه جوج الالوان، لا كولور نوار. هانتوما شوفوا لي التفاصيل ديال الصاك، وفيه لا كولور روج. هذا البنات 150 درهم، وباقي كاين موديلات اخرين حتى هما 150 درهم. هذا الموديل حتى هو 150 درهم البنات. هذا متوفر في ثلاثه الالوان، فيه لا كولور بلو، لا كولور نوار، وفيه لا كولور موطاد. ديزاين اكثر من رائع، فكره اكثر على الساك من الداخل. هانتوما الحله ديالو كيجي هنا بوش، وعاد عندنا هنايا بوش كبير هذا بالسلسله البنات. هانتوما بوش هنا كبير بالسلسله. هاد لابارتي كتجي كلها كروكو، والخلف د الساك كيجي مات، وهاد البارتي هنا كتجي كروكو، وفيه هاد الديزاين هكا. ساك زوين مستيلي وعملي وكاليتي زوينه، واليوم غير 150 درهم، 150 درهم. شوفوا معايا البنات، ندوز معكم لهاد الساك الرائع ديال لا مارك بولاروسي. موديل زوين بزاف، وما نعاودش لكم لا كاليتي د الساك ود الغارنيتور. شوفوا معايا التفاصيل د الساك، شي حاجه واو. هذا الموديل روعه ولون اكثر من رائع. هذا الثمن ديالو نورمالمون 280 درهم، اليوم في البرومو غيبقى لكم 200 درهم البنات، 200 درهم. ما تفلتوش هذا الساك بهذا الثمن، شي حاجه يا سلام. شوفوا لي البنات هذا الساك هذا اللي نورمالمون الثمن ديالو 280، كنت خليت لكم اخر ثمن 240 درهم، غيبقى لكم برومو 200 درهم، 200 درهم. ندوز معكم البنات لهذا الساك هذا. شوفوا لي البنات هذه القطعه الرائعه. شوفوا معايا هذا الساك الناعم حتى هو اليوم برومو، او غير 200 درهم عوض 280 درهم، 200 درهم البنات. ديزاين رائع، واليوم بثمن جد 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 مناسب، ولون اكثر من رائع ديال هاد لا سيزون. ساك زوين، قمه الرقي والاناقه، وبثمن زوين. ندوز معكم ديزاين اخر، وهاد المره ديزاين كيجي سبور وفيه لوينات زوينين. هاد لا كولور اللي دابا لا طوندونس في لي بوط. ها البوندوليير الطويله ديالو. شوفوا معايا السانتور كتجي سبور، الستيل ديال الساك كامل سبور. هذا يجي مع لي غات، مع لي بوط، مع لي باسكيت، مع لي ديربي، لي موكاسان، ميم هكا يتلبس تاج للبيت ستيل سبور. هاد الموديل البنات غيبقى لكم تا هو 150 درهم، 150 درهم. متوفر في جوج الالوان، البيج و لا كولور روج. معكم البنات الديزاين اخر دائما مع التخفيضات في الحقائب اليدويه الراقيه. شوفوا لي هذا الموديل نورمالمون 250 درهم، في هذا البرومو غيبقى لكم 180 درهم. بقات فيه بياسه وحده في هاد لا كولور بلو. لا فورم ديالو راه البنات كبيره شويه، شوف، والحله ديالو هنا ديجا عندنا بوش بالسلسله، هنا بوش هكا محلول، القبضات اليد والبوندوليير الطويله. ندوز معكم البنات لهذا الموديل هذا. شوفوا لي عاوتاني لا كولور جون. شوفوا كنعطي الكاميرا هكا فاس كتجي الاضاءه قويه. هانتوما نجيو من هذا الفاس باش تجي الاضاءه عاديه. شوفوا هكا مزيان. لا كولور جون. بقات عندنا بياسه وحده في هذا الساك في هذا لا كولور. ساك زوين بزاف. هانتوما كيف كتشوفوا فيه 3 بوش بالسلسله، وفي مازال بلاصه البوندوليير. شوفوا معايا الشكل ديالو هكا القدام. هاد الساك البنات نورمالمون 220 درهم، غيبقى لكم برومو 150
250 درهم. شوفوا لي هذا الموديل الرائع تا هو اليوم غيبقى لكم برومو. شوفوا الديزاين يا سلام، هذا غيبقى لكم تا هو برومو 180 درهم. بقات فيه قطعه وحده في لا كولور نوار. ندوز معكم ديزاين اخر وهاد المره مع لي ساك لا فورم صغيره. شوفوا هاد الموديل الرائع، كتجي فيه هاد البارتي هكا سيربون بالنوار والغوز. اصلا الساك فيه لا كولور غوز. هنا الحله ثمن نورمالمون 270 درهم، غيبقى لكم 200 درهم في البرومو. شوفوا معايا البنات، فيه الغوز والغوج كيجي داخل فيهم النوار. هنا عندنا الغوز والغوج، وكيف قلت لكم البري دو بروموسيون 200 درهم. ندوز معكم لهذا الساك الرائع من لا مارك دافيد جونز. ساك زوين بزاف. نكتشف معكم الحله، هانتوما راه فيه طرطاقه البنات. هذا راه ديزاين انا مشيت غالطه حسن لي واش كيتحل هكا. هنا كتلقاو فيه بوش كبير بالسلسله، شوف، وعاد كاين هنا بوش محلول. البوندوليير هذه عريضه، هنا كيجي بوش بالسلسله في الخلف. والساك راه فيها البنات هانتوما راه فيه حتى البوندوليير رقيقه طويله. هذا فيه دو بوندوليير، البوندوليير العريضه القصيره وفيه البوندوليير طويله كتجي هكا رقيقه. هذا نورمالمون داير 250 درهم، كيبقى 220 درهم اخر ثمن. دابا في البرومو غيبقى لكم 180 درهم. 180 درهم. ساك زوين وكولور راقيه، وديجا لا مارك ما شاء الله راه غنيه عن التعريف. شوفوا معايا البنات، اليوم غنبرعكم في البرومو. هذا راه في الكوليكسيون جديده، نورمالمون 330 درهم، يعني خصو يبقى 300 درهم. اليوم في البرومو غتاخدوا 250 درهم، وهذا راه شي حاجه طوب. اصلا ديزاين جديد، هادو خارجين جداد دابا في لي مارك. هنا هاد لابارتي كتجي كروكو، يعني التفاصيل ديال الساك جد راقيه. ها البوندوليه الطويله، وهنا راه بوش بالسلسله من غير زعما هاد اللسان هذا اللي كيتسد، وكاين فيه هاد القبطه د اليد، وهنا بوش صغير بالسلسله من الخلف. ساك زوين، ديزاين راقي، واليوم في التخفيض فيه ثمن زوين. شوفوا معايا البنات هاد الساك، هاد البوشيت فورمه كبيره، يعني راه الساك تبارك الله راه فورمه ديالها وافيه. هانتوما شوف فورمه ديالها كبيره، وتا في الحله ما شاء الله. هاهما عندنا هنا دو بوش، عاد بوش بالسلسله، وهاد لي بوش كاملين كيتجمعوا في سده وحده. شوف هذا البنات اليوم في البرومو غيبقى لكم 180 درهم، 18 فرانك. ثمن زوين بزاف، بقى فيه النوار. ندوز معكم البنات لديزاين اخر، وهاد المره مع ديزاين كيجي ستيل سبور، موديل واعر بزاف. هذا ما شاء الله يعني من لي ساك اللي لقينا عليهم اقبال كبير. بقى متوفر عندنا فيه جوج ديال البياسات، وحده في لا كولور بوردو والثانيه في لا كولور مارون. كاكي، نقدروا نقولوا كاكي ياكو البنات باش هكا نفرقوا بين لي مارون. هانتوما نيت هنا راه في التيكه فيه كاكي. هذا كيف كتشوفوا كيجي السيل ديالو سبور. البوندوليير شو ساتان، فيه هاد السيل هكا بلو نون ديال لا مارك. هنا كيجي السيل ديالو شو هكا بحال مطروز. هنا لو نون ديال المارك ديالو، ولا في السنيسلات لا في هاد البلاصه ديال لاسين. شوفوا معايا الحله ديال الساك، فيه هنا بوش وفي ان اوتر بوش هنايا، كيف فيه جوج ديال لي بوش. هذا البنات نورمالمون داير 250 درهم، كنا بعناه 220 درهم حتى ل 200 درهم. اليوم في البرومو غيبقى لكم 180 درهم، وكيف قلت لكم متوفر في جوج الالوان. شوفوا لي هاد الديزاين هذا، بقات فيه قطعه وحده في لا كولور نوار. هذا سوا غيبقى لكم برومو 250 درهم. هذا راه كان تباع 300 درهم. نعطيكم تفاصيل كثر على الساك. هانتوما الحله ديال الساك، وهنا فيه بوش بالسلسله، وكتلقاو فيه اكيد البوندوليير. مي راه ما شاء الله يعني ساك زوين بزاف، ديزاين ديالو زوين ديال هاد لا سيزون.
واليوم فيه ثمن زوين غيبقى لكم 250 درهم ثمن برومو. وهذا البنات راه لا مارك باولا روسي. ندوز معكم لهاد الديزاين. بقات عندي في بياسه وحده هاد لا كولور، ديزاين زوين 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 ولا كولور يا سلام. يعني هاد الالوان دارجه بزاف في الموضه ديال فصل الشتاء. ها نتوما كاين هنا بوش بالسلسله، نكتشفوا الصاك مجموعين. ها نتوما راه ما تعمروا في الصاك. نشوف لكم واش متوفر فيه البوندوليير. البنات راه فيه البوندوليير، ها هي شوفوا هادي راه رقيقه كتجي طويله، يعني تقدروا تقادوها كيف ما بغيتو. وديجا راه فيه هاد البلاصه هادي البوندوليير. شوف الثمن ديال هاد الصاك بثمن البرومو غيبقى لكم 230 درهم. وندوز معكم لواحد الموديل البنات ما شاء الله شي حاجه طوب، واليوم بثمن جد مناسب. غندوز معكم البنات لواحد الصاك غيعجبكم بزاف. هاد الصاك هذا دخل بثمن زوين تا هو يعني برومو. ديجا هذا كنا بعناه 280 درهم، اخر ثمن نورمال مورا 330 درهم. ما شاء الله يعني من لي صاك الرائعه اللي دارجه على الموضه، سيرتو هادو اللي كتكون فيهم يد وحده هكا طويله شويه. شوفوا لي الصاك، واو هذا الصاك زوين بزاف بزاف بزاف. وفي لوينات ديال هاد لا سيزون كيف قلت لكم دخل فيه ثمن زوين بزاف. كنا بعنا بين 300 حتى 280 درهم. هاد المره غيبقى لكم 250 درهم. 250 درهم البنات بهذا الصاك هذا ب 250. والله الا ثمن زوين بزاف. واللوينات ديالو راقيه كيف شفتوا، كيكون فيه الميلونج ديال ثلاثه الالوان، الكاميل مع البيج مع الماغون. شو او كتلقاو ميلونج اخر هكا نوار والغري، نوار والغري، او كتلقاو لي كولور فير. شوفوا لي البنات هنا كتلقاو ميلونج ديال لي كولور فير. ما شاء الله لي فير راه دارجين على الموضه هاد لا سيزون. ولا كتلقاو عندنا ان اوتر ميلونج تا هو ترابي. هذا كيجي فيه هاد لا كولور كامل كلير، ولا نقدروا نقولوا اورانج. شو كامل كلير غادي لو اورانج مع لو بيج مع هاد لا كولور بحال اللون ديال ياجوري، ياك الياجوري شوفوا معايا نعطيكم تفاصيل اكثر على الصاك. بوش كبير بالسلسله، وعندنا هنا بوش محلول، وراه فيه البوندوليير، وفيه هاد القبطه هذه كتجي رائعه في الهزه. واليوم في ثمن زوين 250 درهم. ندوزو الموديل اخر، ودائما مع التخفيض في ليساك تحت الطلب ديال المتتبعات ديالنا بزاف. بغينا ياسمين ثمن زوين في ليساك. شوفوا لي هاد الديزاين الرائع هذا البنات، راه ماشي بزاف باش دخل. حتى هو غندير لكم اليوم في ثمن ناقص شويه، غيبقى لكم 180 درهم. وشوفوا لي التفاصيل ديال هاد البوشيط. هنا كتعطيكم بحال الحله ديالها من هنا، مي راه هي كتحل هكا بوش بالسلسله. وهنا راه فيه بوش دو بوش 3 بوش. شو فيه 3 بوش كتجمعهم سلسله وحده، وفيه لوينات زوينين بزاف. فيه هاد اللون هذا لا كولور ريد، وكاين فيه ندوز معكم البنات الديزاين نفس الديزاين لون اخر. شوفوا معايا لا كولور كاكي، دائما مع ثمن التخفيض 180 درهم. وكاين فيها البنات هاد البلور رائع اللي هو دارج على الموضه، ومن الالوان يعني اللي قليله فين كتكون في ليساك، يعني الناس كيبغيوها. مي قليل الديزاين اللي كيدخل فيه هاد اللون. وكاين فيه لا كولور نوار، وكيف قلت لكم الثمن 180 درهم. وندوزو الموديل اخر. شوفوا لي البنات هذا الموديل الرائع دائما مع التخفيضات. شوفوا لي هذا الديزاين هذا اليوم غيبقى لكم في البرومو 210 غرام. صاك زوين بزاف، الديزاين ديالو ارتيزانال شي حاجه يا سلام. والالوان شوفوا معايا هاد لا كولور روز، وكاين فيه لا كولور نوار،
وكاين فيه لا كولور بيج فونسي، وفيه لا كولور فيغ. فيه 4 ديال الالوان البنات. شوفوا لا كولور بيج هنا غتلقاو مكتوب فيه 270 درهم. اليوم غيبقى لكم غير 200 درهم. وهادو دي صاك اللي ماشي بزاف باش تدخلوا، ومع ذلك شوفوا بويسك بغيتو البرومو في لي صاك، ها حنا درنا لكم البرومو في لي صاك. يلا بغيت بزاف ديال التشجيع. وبالنسبه للمسابقه البنات ما غنديرش لكم السحب اليوم حيت ماشي بزاف باش حطيتها. يلا دابا يومين خليو فرصه للناس اللي مازال ما شاركوش. ان شاء الله الفيديو المقبل ندير لكم فيه السحب ديال المسابقه. وخليكم معايا مع التخفيضات في لي صاك، مازال ما نساليش، باقي كاين بزاف ديال الموديلات كيحمقوا. ندوز معكم ديزاين اخر. شوفوا لي هذا الموديل اللي نورمالمون حطيتو لكم 230 درهم، حتى هو اليوم غيبقى لكم 200 درهم. هذا متوفر فيه 4 ديال الالوان، لا كولور بوردو. شوفوا معايا التفاصيل ديال الساك، كتجي فيها هاد الدوره هذه اون كروكو، وهو ديجا مات كامل. شو فيه قبطه اليد، فيه البوندوليير. نحلوه هكا باش نتعرفوا عليه كيفاش داير من الداخل. هانتوما البنات كيتحل هكا طرطاقه، وفيه بوش بالسلسله. وبالنسبه للالوان من غير لا كولور بوردو متوفر فيه لا كولور نوار، لا كولور كامل، ولا كولور. نشوف بلاتي شنو مكتوب هنا باش نعطيكم اللون. هنا هذا الكاكي. شوفوا معايا لا كولور كاكي، لا كولور كراميل، ولا كولور نوار. متوفر في 4 الالوان، والثمن كيف قلت لكم 200 درهم، ومازال كاين ما يتشاف. ندوز معكم البنات لهذا الموديل هذا، حتى هو غيبقى لكم في البرومو 150 درهم. هذا الموديل فيه 3 ديال الالوان. لا فورم ديالو كيف كتشوف كتجي اوفال في القاع. شوفوا معايا التفاصيل الساك، فيها الديزاين هكا بحال ستيل سميطه، الحله ديالو هكا بطرطاقه، وهنا بوش كبير بالسلسله. هذا راه فيه 3 ديال الالوان، فيه لا كولور نوار، وكاين فيه لا كولور جون موطارد، وفيه لا كولور روج. والثمن برومو 150 درهم. وندوزو معاكم لي صاك الكرون فورم. شوفوا معايا الفورمه الكبيره في لي صاك البنات، الناس اللي كيعشقوا هاد لي صاك حتى هما نديرو لكم شي حاجه فيهم برومو. هاد الموديل نورمالمون 320 درهم. الشارجو ديالك حيدتو من هنا، راه حطيتو ليه بلا ما تقلبي في هاد الجهه. كوني هانيه. هانتوما البنات هذا نورمالمون 320 درهم، في البرومو غيبقى لكم 250 درهم. هذا كتجي فيه هاد لابارتي بوردو، وهاد لي كوتي اون نوار، لي ديدا اون نوار. تفاصيل الساك هانتوما دو بوش بالطرطاقه، و بوش بالسلسله. والالوان كاين فيه لا كولور بوردو، كاين فيه لا كولور موطارد بالكامل هكا كيف قلت لكم لي كوتي كيجيو موطارد، والساك في الكراميل. وكاين فيه الكونترير عاوتاني، الساك كيجي موطارد ولي كوتي اون كولور كامل، لي ديدا اون نوار. شوفوا معايا التفاصيل ديال لي غارنيتور ديال الساك، شي حاجه يا سلام. هانتوما هاد الفاس ماشي بحال هاد الفاس، يعني دوبل فاس تهزيه كيف ما بغيتي. وكيف قلت لكم ما شاء الله يعني ساك كبير راه ما تهزي فيه. باقي ما ساليتش، باقي كاين بزاف ديال لي ساك، شي حاجه يا سلام. ندوز معكم البنات لديزاين اخر عندنا فيه قطعتين فقط. شوفوا معايا نورمالمون 330 درهم، ساك ديال لا مارك بولا روسي. ديزاين زوين زوين زوين، وفي البرومو غير 250 درهم. ساك معتبر، فيه جوج الالوان كيف قلت لكم، لا كولور بلو و لا كولور بيج. شوفوا معايا لي ديتاي، كيجي فيه هنا بزيتيم هكا بطرطاقه، لي ديدا بالكامل. هنا نحلو الساك نكتشفوه كتر من الداخل. هانتوما فيه دو بوش، وبوش هنا بالسلسله، وراه فيه البوندوليه الطويله البنات، هاهي البلاصه ديالها. وكيف قلت لكم 250 درهم. ندوز معكم البنات لساك اخر دائما مع التخفيضات. شوفوا معايا هاد الساك نورمالمون 320 درهم، بقات عندنا فيه قطعه وحده في لا كولور روج، اللون الرائع الراقي. فيه هانتوما البنات
جوجوبه هكا طرطاقه وبوش بالسنسله. هذا غيبقى لكم في البرومو 220 درهم. ساك زوين بزاف من لا مارك دافيد جونز الغنيه عن التعريف، واليوم فيه ثمن زوين. ندوز معكم البنات لديزاين اخر، ودائما مع السلعه الواو مع السيكان ديال لي مارك اللي كيدخلوا ديال لوروبا. البنات ركزوا لي على هذه النقطه حيت كتكون لا كاليتي ديالهم زوينه، واكيد دائما مع كونفو اليغونس الثمن المناسب. شوفوا لي البنات هذا الساك اليوم برومو وغير 250 درهم. هذا نورمالمون راه 340 درهم، خاصو يتباع 300 درهم. اليوم ناقص لكم فيه 90 درهم. ديجا كنت حيت لكم 40 درهم بري سبيسيال لكم، واليوم ولات 90 درهم ديال لا ديفيرونس. شوفوا لي البنات 250 درهم بقى عندي فيه دو بيس فقط، قطعتين، وحده في لا كولور كراميل والثانيه في لا كولور روز كلير. شوفوا لي عاوتاني ديزاين اخر نشوفوا حتى هو. ها نتوما شوفوا لي البنات هاد الساك رائع. شوفي يا اختي وشوفي يا لاله، وشوفوا وسقيو لي عويناتكم. هذا تا هو اليوم برومو 250 درهم. شوفوا لي التفاصيل ديال الساك، كتجي هاد لابارتي كروكو شوشيه ديزاين. شوفوا لي غارنيتور لا كاليتي توب. هذا راه ساك فورما ديالو كبيره ماشي صغير. ثمن البنات غيبقى لكم 250 درهم. وندوز معكم ديزاين اخر. هذا بقات عندي فيه بياسه وحده في لا كولور فير، حتى هو غيبقى لكم برومو البنات وغير 250 درهم. شوف هذا ساك زوين، لا فورم ديالو وافيه، بقات فيه بياسه وحده فقط 250 درهم. مازال ما ساليتش، باقي كاين الخير. ودابا مع لي ساك لا فورم وافيه. شوفوا لي لا فورم يعني الكبيره. شوفوا لي هذا الموديل، هذا نورمالمون 330 درهم، في البرومو غيبقى لكم 230 درهم. 230 درهم. شنو باقي عندنا مازال هنا في موسم التخفيضات، وهاد المره مع لي ساك. ها نتوما شوفوا لي هاد الساك بقات فيه بياسه وحده البنات. ندوز معكم البنات لديزاين اخر. شوفوا هذا بقات فيه كيف قلت لكم قطعه وحده في لا كولور بلو، كيبقى 200 درهم 200 درهم. ساك زوين. شوفوا معايا هاد الساك زوين بزاف، كلاس راقي بزاف، تا هو برومو 250 درهم. هذا تا هو راه داير 320 درهم، 320 درهم بعناهم 280 درهم. اليوم في البرومو غيبقى لكم 250 درهم. متوفر في جوج الالوان، لا كولور فير ولا كولور بوردو. ها نتوما لا كولور بوردو. وبالنسبه للساك شوفوا راه ما شاء الله فيه كيف كتشوفوا 3 بوش بالسلسله. عاد عندنا هنا بوش صغير في الخلف بالسلسله، وكاين مازال ما يتشاف البنات. شوفوا لي عاوتاني لي ساك ديال لا مارك هاد المره مع لا فورم الكبيره. هاد لي ساك كاملين اللي وريتكم لا فورم كبيره. هاد الموديل متوفر فيه جوج الالوان، لا كولور فير و لا كولور بيج. ثمن نورمالمون 330 درهم، غيبقى لكم 250 درهم. فيه كيف قلت لكم جوج الالوان. هذا حتى هو فيه بوش كبير بالسلسله. نحلوا الساك ونشوفوا التفاصيل الساك من الداخل. حتى هو ما شاء الله راه فيه دو بوش كبار. عاد البوندولير هذا 250 درهم. شنو مازال ما وريتكم البرومو؟ باقي عندي هذا الديزاين. شوفوا لي البنات هذا بقى عندي فيه جوج بياسات، بياسه في لا كولور روز وبياسه في لا كولور موطارد. هذا غيبقى لكم في البرومو 200 درهم البنات، 200 درهم. قطعه رائعه، الوان يعني اللي هما دارجين دابا على الموضه، وثمن زوين. هادو راه ديال لا مارك بولا روسي. هادو كلهم البنات دي ساك امبورتي
لا كاليتي ديالهم يا سلام، يعني ما شاء الله راكم جربتو وعاودتو. واحد الصاك البنات كيعجبكم بزاف، اليوم تا هو في البرومو 250 درهم ديال لا مارك دافيد جونز، كيجي هكا غير بلا كولور. وندوز معكم هاد الصاك بقى عندنا فيه قطعتان دو بياس في لا كولور غريز وفي لا كولور مارون. شوفوا معايا هادو برومو 200 درهم، 200 درهم البنات. ساك جميل جدا، فيه هاد لابارتي كروكو من الخلف وتا قدام الساك وقاعد الساك. نحلو الساك نكتشفوه من الداخل. هانتوما كتلقاو دو بوش كبارين، وعاد عندنا البوندوليير البنات راها متوفره في الساك. ها هي شوف، هذا 200 درهم، 200 درهم. شوفوا معايا غندوز معكم لهاد الساك الرائع. هاد الساك راه كيجي سواغي، كيجي راقي بزاف البنات، يعني تقدروا تهزوه سواغي وتقدروا تهزوه هكا عادي. هانتوما الديزاين ديالو زوين، قشور الحوت داخل فيه الكغي الارجونتي. شوف كيجي هكا فيه غاماج زوين، وراه فيه السنيطه طويله البنات. وبالنسبه لداخل الساك راه كتلقاو فيه دو بوش، موديل رائع. وفي البرومو اليوم غيبقى لكم 180 درهم، 180 درهم البنات الزوينات. ونستمروا مع التخفيضات. ندوز معكم البنات لواحد لارتيكل اللي غتعجبكم بزاف. بقى عندنا فيها بياسه وحده، ساك رائع، ديزاين راقي بزاف من لا مارك دافيد جونز. هذا بقات فيه بياسه وحده البنات، غيبقى لكم ب 180 درهم. كتجي فيه هاد القبطه د اليد، وكاين فيه حتى البوندوليير الطويله البنات. والساك هانتوما راه فيه ديجا السنسله لداخل. هانتوما ديزاين زوين ولون جميل. وندوزو الموديل اخر اللي هو هذا. هاد الساك تا هو اليوم غيبقى لكم في البرومو. شوفوا معايا موديل واو. هذا فيه حتى هو جوج الالوان، داخل فيه الباج والكراميل، وكاين فيه اللون الثاني، الميلونج الثاني بويسك فيه دو كولور. الميلونج الثاني فيه البيج بلو رونج. هنا عندنا الكوراي البنات، هذاك الاورانج كلير الكوراي. شوفوا التفاصيل الساك، شوفوا معايا لا فينيسيون ديال الساك. ها البوندوليير الطويله ديالو، البوندوليير الطويله راه فيكس حيت ديجا الساك كيتهز بالبوندوليير فقط. هذا البنات 180 درهم، راه ثمن ما كاينش نورمالمون. هذا الساك راه 290 درهم. شوفوا معايا، شوفوا التخفيض ديالنا اليوم واصل حتى ل 110 درهم في الارتيكل، يعني كيف قلت لكم تخفيضات خطيره. شوفوا لي البنات هذا الموديل هذا، هذا شي حاجه تاني دايزها الكلام. الحله ديال الساك ديال الطاقه، هذه بوشيت ستيتوا متوفره في جوج الالوان، فيها لا كولور فير وفيها لا كولور موطار. هذه كتجي اون البنات، هذه حتى هي اليوم في البرومو غتبقى لكم 180 درهم، ثمن زوين. شوفوا لي ثاني هاد الساك البنات، هاد بوشيت في لا كولور بوردو، فيها دو بوش لداخل. هذه حتى هي غتبقى لكم 180 درهم. هاد ديال البوندوليير الطويله هي نفسها القبطه اليد، كيبقى لكم لو شوا تهزوه كيف ما بغيتو. شوفوا معايا البنات، ندوز معكم لهاد الديزاين هذا. هذا فيه جوج الالوان، لا كولور فير بوتوي. هذا فيه البوندوليير الساك ديجا ملي كتحلوه كتلقاو بوش بالسلسله كبير، وديجا لداخل راه كيكونوا فيه دي بوش هكا صغارين، وفيه لا كولور بوردو.
هذا تا هو في البرومو غيبقى لكم 200 درهم، 200 درهم. ندوز معكم البنات لهاد الديزاين هذا. بقات عندنا فيه بياسه وحده في هاد لا كولور روز. هذا فيه هاد الجديده هكا كتجي بحال ستيل شين، وكنظن فيه حتى البوندولير طويله. شوف، ومن الداخل من كتحلوه كتلقاو دو بوش، عاد بوش بالسلسله في الوسط. هذا تا هو غيبقى لكم في البرومو 150 درهم. يلا شوفوا معايا البنات، هاد الساك نورمالمون هنا فيه 280 درهم، اليوم في البرومو غيبقى لكم 200 درهم، 200 درهم. لا فورم ديالو راه كبيره البنات ماشي صغيره، يعني بوشيت من الحجم الكبير. حتى ملي كتحلوه ما شاء الله راه فيه بزاف ديال لي بوش، راه ما تعمروا في الساك. وفي الالوان متوفر فيه جوج الالوان، لا كولور بلو ولا كولور بوردو. والديزاين ديالو كيف كتشوفوا هنا كيجي، شوف الديزاين من هنا وهنا كيجي مات. وشوفوا معايا الكاليتي ديال الساك ما شاء الله. هانتوما لي غارنيتور والفينيسيون والديزاين طوب. ديجا هادو البنات راه ديال لا مارك دافيد جونز. ندوز معكم البنات لهاد الساك هذا ديال لا مارك شونطال. هذا حتى هي هاد لا مارك حتى هي من لي مارك اللي سليتهم كتصدق زوينه. هذا فيه دو بوش هنا لداخل، بوش بالسلسله في الوسط، وهنا راه ديجا من لا فورم ديال الساك غيبان لكم كو فيه 3 بوش. وبالنسبه للالوان فيه لا كولور كراميل وفيه لا كولور جو موطارد. هانتوما البنات لا كولور جو موطارد. وكيف قلت لكم في الثمن ديال البرومو 200 درهم، نورمالمون راه كان فيه 280 درهم، كنت حطيت لكم 230 درهم ديرني بري، اليوم ها هو غير 200 درهم. شوفوا لي البنات هاد الساك هذا شي حاجه عاوتاني ديفيرون، ديزاين زوين، كيجي اكيد سبور كلاس. وبالنسبه لا كولور هادي دايت بينك، دايت بينك. والالوان اللي بقى متوفر فيه جوج الالوان، هاد لا كولور هادي، وكاين فيه لا كولور بوردو. هاد البوردو فونسي، نشوفوا هنا تا هو شنو كاتبين فيه، دارك بوردو. كيف قلت لكم البوردو فونسي، دارك بوردو. هاد الساك د لا مارك دافيد جونز، هذا تا هو في البرومو غيبقى لكم 200 درهم. ندوزو لهاد الساك، هاد البوشيت دائما مع لي مارك زوينين، هاد المره مع لا مارك بولاروسي. هذا تا هو بقات فيه بياسه وحده في لا كولور بلو، والثمن ديال البرومو 200 درهم. شوفوا معايا لا فينيسيون، لا كاليتي، ديزاين ديال الساك. شوف هذا كله سينيي بولاروسي، كيجي كامل هكا. وكيف قلت لكم البنات بقات فيه بياسه وحده، راه فيه البوندولير الطويله. هانتوما البنات الساك كامل امبريمي بلو نون ديال لا مارك، كيجي هنا بحال الكري في القاع د الساك، كله امبريمي بلو نون د لا مارك في لا كولور بلو. والساك ديجا كيف قلت لكم راه بلو، ولي غارنيتور بالدوغي، هذاك الدوغي البارد البنات. ولي غارنيتور ما شاء الله ديال هاد لي ساك راه ما كيكحالو ما حتى حاجه. ندوزو لهاد الديزاين، هاد البوشيط الرائعه هادي غتبقى لكم البنات 200 درهم. متوفر فيه في هاد البوشيط بقى متوفر عندنا فيهم 3 كولور، لا كولور جو موطارد ولا كولور بيج، هاد البيج هذا، و لا كولور فير. ثلاثه الالوان. هاد الساك د لا مارك دافيد جونز نورمالمون فيه 260 درهم. هذا راه كوليكسيون جديده البنات ديال هاد لا سيزون. اليوم حتى هو غنحسبوا لكم في برومو 200 درهم، راه كنت حطيتو ديجا 220 درهم. كيف قلت لكم كاع لي ساك في المحل ندوزهم لكم برومو، وكل ساك نحاولوا نحيدوا اللي قدرنا هكا باش نتوما تستافدوا من البرومو في جميع الحقائب اليدويه، ويكون البرومو في كاع لي ساك. ندوز معكم البنات لهاد البوشيت. صحتك اختي بصحه ورحمه، مرحبا. شوفوا معايا البنات
هاد البوشيط الرائعه كتجي في هاد البارتي كروكو. هنا كتجي مات، شوفوا معايا ديزاين رائع. متوفر فيه لا كولور بوردو و لا كولور فير. فيه نورمالمون 280، غيبقى لكم في البرومو 200 درهم، 200 درهم. ندوز معكم البنات لهاد الموديل الرائع. نورمالمون هذا البنات راه ديجا فيه ثمن زوين، يعني 200 درهم راه ثمن جد مناسب بالنسبه لهاد الساك. مي كيف قلت لكم ضروري اليوم نتهلا فيكم وغيبقى لكم 180 درهم. كاين هاد الديزاين اللي كيجي هكا تخيسي، بقات فيه بياسه وحده في لا كولور بوردو، كتجي فيه السميطه هكا ستيل شين. وكاين هاد الديزاين اللي كيجي خوكو، هذا راه فيه 4 الالوان، فيه هاد الكاكي، فيه البوردو، فيه لا كولور كراميل، وفيه هاد لا كولور هنا كيكتبوا لها بايكوك بلو. شوفوا لي البنات هاد الساك رائع. نورمالمون فيه 220 درهم، اليوم في البرومو غيبقى لكم 150 درهم. بقى متوفر عندي فيه 3 ديال الالوان، لا كولور نوار، لا كولور موف، و لا كولور نيكل. 3 ديال الالوان. الثمن كيف قلت لكم 150 درهم، الثمن ديال البرومو. سيلفر هنا مكتوب فيها البنات سيلفر. شوفوا معايا الديتاي ديال الساك، لي غارنيتور، ساك رائع لا في لا كاليتي لا في الديزاين. وهذا راه كيجي سبور كلاس، يعني تقدري تلبسيه هكا سبور وهكا كلاس. ندوز معكم البنات لهاد الديزاين هذا. شوفوا لي هاد الموديل الرائع. بقى عندنا فيه جوج بياسات البنات، بياسه في هاد الديزاين اللي كيجي اون كروكو، وبياسه في هاد الديزاين اللي كيجي مات. هاد الساك نورمالمون 250 درهم، اليوم في البرومو غيبقى لكم 220. نورمالمون راه فيه 280، كنت حطيت لكم 250 درهم ياكو. ها هو اليوم اللي بغات هاد الديزاين. بقى عندنا فيه جوج بياسات فقط، والثمن ديال البرومو 220 درهم، 220 درهم. هاد الموديل الرائع هذا شي حاجه كلاس، لا فورم ديالو ديفيرون، حتى الديزاين هانتوما شي حاجه عاوتاني كتجي فيها هاد الستيل بحال القراص، مي هو الحله ديالو راه عاديه. شوف هذا غير ديكور، وراه فيه البوندوليير الطويله. هذا ثمن البرومو غيبقى لكم 250 درهم، نورمالمون هنا راه فيه 330 درهم، 330 درهم. كيف قلت لكم بقات بياسه وحده في هاد لا كولور مارو. ندوز معكم البنات لهاد الساك هذا، ديزاين زوين وفيه 3 ديال الالوان، فيه لا كولور بوردو، لا كولور مارون، وفيه لا كولور فير. هذا غيبقى لكم في البرومو 180 درهم. ساك زوين ويعني بوشيط كتهز، لا فون ديالها راه وافيه. ديجا هادو ديال لا مارك دافيد جونز لا كاليتي ديالهم زوينه بزاف، وميم الديزاين يعني من لي ديزاين المطلوبين ولا فورم اللي كيفضلوهم اغلب النساء. شوفوا معايا البنات هاد الساك هذا اين هما هادوك نورمالمون 420 كيبقاو 380. شوفوا معايا هذا حتى هو غيبقى لكم في البرومو 180 درهم. هذا نورمالمون فيه 290 درهم. هاد لا فورم زوينه بزاف، وهاد الساك ما شاء الله يعني من لي ساك اللي كانوا لقاو اقبال كبير. بقات عندنا في بياسه وحده في هاد لا كولور فير، اليوم في البرومو غتاخدوه 180 درهم. شوفوا معايا البنات هاد الموديل هذا بقى فيه جوج ديال البياسات، وحده في لا كولور جون وحده في الغوج. هذا في البرومو 150 درهم. ندوز معكم لهاد الساك اللي كتجي فيه هاد لابارتي اون دان. هذا حتى هو ديال لا مارك دافيد جونز، لا فورم ديالو كتجي غادا شويه غو، متوفر في 4 ديال الالوان، فيه لا كولور بلو ولا كولور مارون. هذا راه فيه هنا بوش بالسلسله في القدام، وفيه بوش عاوتاني هنا بالسلسله كبير. وكيف قلت لكم في الالوان متوفر فيه بلو المارون ولا كولور فير، وفيه
حتى لا كولور بوردو. هانتوما لا كولور بوردو. هذا اليوم في البرومو غيبقى لكم 200 درهم. ندوز معكم لهاد لارتيكل البنات. هاد الساك الرائع بقى متوفر عندي فيه بياسه وحده. هذا تا هو في البرومو غيبقى لكم 200 درهم. شوفوا لي عاوتاني هاد الموديل نفس لا فورم ديال الديزاين اللي وريتكم الاول. هذا تا هو بقى متوفر عندنا فيه جوج ديال البياسات، بياسه في هاد الفيغ وبياسه في الكاكي. ديجا هاد الالوان ما شاء الله يعني الوان دارجه على الموضه هاد لا سيزون. هذا نعطيكم تفاصيل كتر على الساك من الداخل. هانتوما ديجا راه فيه بوش كبير بالسلسله، والبوندوليير كتجي سلسله وفيها هاد لابارتي بالسيميلي كوير على الكتف. هذا تا هو في البرومو غيبقى لكم 200 درهم. شوفوا معايا البنات هاد الديزاين هذا بقى متوفر فيه بياسه وحده في لا كولور بوردو. هذا راه كيجي لا كاليتي ديالو امبيرميابل البنات، هادو ما كيدخلوش الشتا. هذا كيف قلت لكم او ميم طون لا سبور امبيرميابل كيف قلت لكم. هذا الثمن ديالو في البرومو غيبقى 180 درهم. شوفوا معايا البنات بالنسبه لهذا الموديل هذا حتى هو غيبقى لكم في البرومو 200 درهم. هذا متوفر فيه جوج الالوان، لا كولور بوردو و لا كولور كاكي، جوج الالوان. شوفوا لي هذا الساك هذا كتجي لا فورم ديالو باستا البنات، لا فورم ديالو زوينه هكا مستطيله. شوفوا معايا الديزاين ديال الغارنيتور. ديجا راه فيه بوش هكا بالسلسله لداخل. ها البوندوليير هذا متوفر في جوج الالوان، في هاد لا كولور كامل، هنا كامل فونسي البنات غدا المارون طابه شوف، وفيه لا كولور فيغ رويال. وثمن البرومو 220 درهم، 220 درهم. كاين هاد الديزاين هذا غيبقى لكم 180 درهم. كيجي كروكو ساك كامل، هاد لابارتي اللي كتجي مات والقاع، اما لا القدام د الساك لا هاد اللسان هذا كيجي اون كروكو. بحال هاد الساك كتجي فيه هنا بوش بالسلسله، بوش كبير، والبوندوليير طويله. هاد الموديل البنات في البرومو 180 درهم. متوفر في ثلاثه الالوان، لا كولور نوار، لا كولور بوردو، وفيه لا كولور هاد البوردو غادي شويه للموف. شوف فيه لوينات زوينين، وكيف قلت لكم اليوم في البرومو 180 درهم. ندوز معكم لهاد الديزاين هذا د لا مارك دافيد جونز البنات. هذا تا هو غيبقى لكم اليوم في البرومو 180 درهم. هذا متوفر فيه ما شاء الله 5 ديال الالوان. فيه هاد لا كولور كامل، هاد الكامل كلير، فيه لا كولور روج، لا كولور كاكي، وكاين فيه لا كولور فيغ ولا كولور روز. هانتوما لا كولور روز. هذا ثمن البرومو 180 درهم. وهذا راه كيجي فيه البنات دوبل بوش بجوجهم هكا بالسلسله. شوف ها البوش الاول وها البوش الثاني، هادو دي بوش كبار، عاد البوش اللي في الخلف هكا صغير. شوفوا معايا البنات هاد الديزاين اصلا هذيك لا كولور كاكي لا طوندونس دابا. شوفوا معايا هاد الساك هذا كيبقى في البرومو 150 درهم. هنا نورمالمون راه فيه 220 درهم. هذا بقى عندنا فيه لا كولور روج ولا كولور، هانتوما البنات لا كولور روج ولا كولور. شوفوا معايا عاوتاني هاد الساك هذا تا هو في البرومو اليوم 200 درهم البنات. بقى عندنا فيه جوج ديال القطع في لا كولور نوار، وكاين فيه لا كولور موطار. هذا الساك لا فورم ديالو زوينه بزاف البنات، ما تفلتوش. هذا الساك رائع، والثمن اليوم سبيسيال. ندوز معكم البنات لهاد الساك هذا. بقات عندنا فيه بياسه وحده في هاد لا كولور دايت جرين في الفيغ. هذا في البرومو اليوم 250 درهم. شوفوا معايا البنات هاد الديزاين هذا برومو غيبقى لكم 180 درهم.
ساك زوين فيه بوندولير هكا طويله. هو راه الساك البنات راه فورمه كبيره وكيجي هكا بالبوندولير طويله، فيه جوج الالوان، فيه لا كولور بيج وفيه لا كولور روج، وفيه البنات لا كولور روج كيف قلت لكم ثمن البرومو 180 درهم. ساك زوين بزاف وثمن زوين. ندوز معكم البنات لهاد الساك هذا. شوفوا معايا، هذا نورمالمون 300 درهم، فيه 4 ديال الالوان. هذا راه كوليكسيون جديده البنات نورمالمون. ها نتوما فيه 300 درهم، حتى هو في البرومو غيبقى لكم 220 درهم البنات. فيه لا كولور نوار وفيه لا كولور بوردو وفيه لا كولور فير وفيه لا كولور كيكي. 4 ديال الالوان. هذا راه كيجي دوبل فاس البنات. هذا الفاس كيجي فيها الديزاين وهذا الفاش كيجي فيها الديزاين. هنا مين كتحلو كتلقاو دو بوش بالطرطاقه وبوش بالسلسله وكتجي فيه البوندولير الطويله. ندوز معكم البنات لهاد القطع هادو. هذا الديزاين وهذا لا فورم ديالو رون. هادو البنات كيبقاو 280 درهم. 280 درهم نورمالمون 300 درهم باش كنت حطيتهم ليكم. في البرومو غيبقاو 280. كيما مع نفس الديزاين ولكن هاد المره لا فورم هكا اللي كتجي طويله بوشيت. حيت علاش قلت لكم هاد لا فورم اللي كتجي هكا مستطيله، حيت كاين دي زوتر فورم. شوفوا معايا هادي نورمالمون 240 باش حطيتو لكم كاخر ثمن في 280 درهم. اليوم في البرومو غيبقى لكم 220 درهم. وكاين لا فورم الثانيه اللي هي هادي البنات. ما عرفتش واش باقي متوفر عندي النوار ديالو، تنعاود نتاكد في الديبو حيت العاقلين فاني راه باقي في النوار وفي حتى الكاميرا. هذا حتى هو غيبقى لكم 220 درهم عوض. هذا راه في 290 درهم البنات. نورمالمون كنا حطينا 250. في البرومو اليوم غيبقى 220 درهم. وكاينه فورمه واحده اخرى اللي هي هذه كتبقى 200 درهم 200 درهم دائما مع البرومو. هذا الساك الرائع حتى هو اليوم في البرومو غيبقى لكم 220 درهم. هذا باقي عندنا فيه حيت ما شاء الله كنا جبنا فيه كونتيتي كثيره. فيه هاد لا كولور ديزاين زوين ديجا. هاد الستيل راه معروف بزاف. وفيه لا كولور بوردو وفيه لا كولور نوار. كيف قلت لكم في البرومو غيبقى لكم 220 درهم. وندوزو الموديل اخر. شوفوا معايا البنات هاد الديزاين حتى هو بقات عندنا فيه بياسه وحده. هذا نورمالمون 340 درهم ديال لا مارك دافيد جونز، غيبقى لكم 250 درهم. وندوز معكم لهذا الموديل هذا غيبقى لكم 200 درهم 200 درهم. فيه 3 ديال الالوان، لا كولور مارون، لا كولور نوار ولا كولور بوردو. كيف شفتوا البنات هاد الديزاين راه كيجي هكا ديغرادي. في لا كولور مارون كيجي ديغرادي بجوج الوان، في هاد لا كولور نوار كيجي ديغرادي بالنوار والكري، وفي لا كولور بوردو كيجي ديغرادي بالبوردو والنوار. ثمن البرومو 200 درهم البنات. هاد الساك رائع واليوم فيه ثمن جد مناسب. ندوز معكم البنات لهاد الديزاين هذا اليوم في البرومو 180 درهم. بوشيت زوينه لا فورم ديالها. شوفوا معايا البوندولير. هذا راه فيه لا كولور موف وكاين فيه كولور نوار وكاين فيه لا كولور بلو وكاين فيه لا كولور فير. ها نتوما لا كولور مارون وكاين فيه لا كولور كاكي. شوفوا معايا نعطيكم تفاصيل كثر على الساك. طاطا الحله ديالو بلاتي غير طرطاقه البنات. شفتوا انا مشيت غالطه مع هاد الديزاين اللي دايرين كيدوخونا في الحله. ها انتما كيجي فيه هنا بوش بالسلسله. وندوز معكم البنات لهاد الديزاين هذا حتى هو غيبقى لكم في البرومو 220 درهم. هاد الساك راه فورما كبيره، فورما زوينه، ديزاين براتيك. داخل فيه هاد لابارتي اون كروكو. متوفر فيه لا كولور نوار وكاين فيه لا كولور بوردو وكاين فيه لا كولور فير ولا كولور كراميل. هانتوما البنات لا كولور فير
و لا كولور كراميل. هذا فيه 4 ديال الالوان، وكيف قلت لكم البري دو برومو 220 درهم. شوفوا معايا البنات، غنوريكم واحد الساك غيعجبكم بزاف. بقات عندنا فيه بياسه وحده. هذا نورمالمون كنا بعناهم 250، في البرومو غيبقى لكم 200 درهم، 200 درهم. كتجي فيه البوندوليير سلسله، وفيها لابارتي ديال الكتف هكا بسيميلي كوير ديزاين. لا فورم ديالو صغيره، كيجي كاري، ساك زوين بزاف. وكاين هاد الديزاين حتى هو بقات فيه بياسه وحده في الكامل. هذا راه الستيل ديالو بوشيط، وفي نفس الوقت بورتفوي. هانتوما هنا عندنا بوش شو بطرطاقه، ومين كتحلوه كتلقاو هنا بوش اخر. هانتوما بلاصه لي كارت، ها البوندوليير. وهنا عندنا اون اوتر بارتي. شو اش قلت لكم، راه بوشيط او ميم طون بورتفوي، كاين فيه بلاصه لي كارت. هذا في البرومو غيبقى لكم 180 درهم. ندوز معكم البنات لواحد الصاك ما شاء الله، واحد مولاي الصاك ما شاء الله كبير. واليوم غيبقى لكم واحد الثمن سبيسيال في البرومو 220 درهم البنات. هذا نورمالمون 300 درهم. هذا راه لا فورم كبيره كبيره كبيره. راه ما تهزي فيه، يهزلك البيسي، يهزلك لي روجيستر، يهزلك اللي بغيتي ميم الحوايج. هذا كيف قلت لكم راه فيه البيج وفيه لا كولور كوراي، والثمن ديال البرومو 220 درهم. ندوز معكم البنات لهاد الكوليكشن الرائعه. هاد لي ساك لي نورمالمون دايرين 350 درهم، كيبقاو 300 درهم كاخر ثمن. اليوم في البرومو غيبقاو لكم 280 درهم. متوفر فيهم لا كولور نوار. شوفوا معايا هنايا كيتسد بالسلسله. البوندوليير العاديه يعني هذه راه هي فيها هاد البارتي في جناب السلسله، وهنا بالسيميلي كوير. نكتشفوا واش فيه بوندوليير طويله. كاينه البنات البوندوليير الطويله ها هي، شو كلها بالسيميلي كوير. ولداخل الساك كتلقاو مبطن بلا كولور بوردو. الالوان اللي متوفره في هذا الساك كاين فيه لا كولور نوار، لا كولور كراميل، لا كولور بلو، وفيه لا كولور بوردو. فيه 4 ديال الالوان. ندوز معكم البنات لديزاين اخر. شوفوا لي هذا الموديل الرائع. هاد الكوليكسيون راه كتجي زوينه في الهزه، شي حاجه ترو كلاس. هاد الموديل بقى متوفر فيه 3 ديال الالوان، لا كولور فير، لا كولور بلو، وكاين فيه لا كولور بوردو. خليتها هي الاخره. شوفوا معايا الرقي ديال لا كولور بوردو، ديزاين زوين. هذا الحله ديالو هكا. شوف هنا كتلقاو بوش كبير بالسلسله، والساك ما شاء الله كبير. راه ما تعمري فيه، راه ما تخشي فيه هذا في البرومو غيبقى لكم 250 درهم. شو 250 درهم البنات. هاد الساك سوا بقات عندنا فيه قطعه واحده، غيبقى لكم 200 درهم. ندوز معكم البنات لديزاين اخر. شوفوا معايا هاد الساك الرائع. هذا متوفر فيه 3 ديال الالوان، لا كولور بوردو. في البرومو غيبقى لكم 220 درهم، 220 درهم. وكاين فيه لا كولور كراميل. 3 ديال البياسات اللي بقاو. ديزاين زوين بزاف، وفيه ديجا ثمن زوين 250. ثمن زوين دابا غير 220 درهم. ندوز معكم البنات لهذا الموديل الرائع. هذا اليوم في البرومو غيبقى لكم 150 درهم. شوفوا معايا ديزاين زوين بزاف، وفي لوينات زوينين. في هذا المارون طابا، وكاين فيه لا كولور مونطاد، وكاين فيه لا كولور بوردو. هذا نورمالمون 250 درهم البنات. اليوم في البرومو غير 150 درهم. ثمن هوته هانتوما لا كولور بوردو. شوفوا معايا البنات هذا الموديل اكثر من رائع. هاد لا فورم زوينه بزاف.
هذا اليوم في البرومو غيبقى لكم 250 درهم. عندنا فيه جوج ديال البياسات، هذا في لا كولور بلو، هذا كيجي خطير هكا سبور جين، وكاين فيه لا كولور كاكي. هانتوما البنات لا كولور كاكي، غنوريكم لي ديتاي في لا كولور كاكي. ديجا فيه جوج ديال البوندوليير، فيه هاد القصيره وفيه البوندوليير طويله، وهنا كتلقاو الصاف فيه هاد البارتي اون. هنا شوفوا معايا بوش بالسلسله، كتحلوا كتلقاو بوش ديال السلسله، لا فون ديالو زوينه وديفيرون على المعتاد في ليساك، والثمن ديالهم اليوم 250 درهم. دوز معكم البنات الديزاين اخر اللي هو هذا ديال لا مارك دافيد جونز. هذا فيه 3 كولور، حتى هو اليوم في البرومو غيبقى لكم 220 درهم. فيه هاد لا كولور توركوا، وكاين فيه لا كولور روج، وكاين فيه لا كولور كراميل. شوفوا معايا نورمالمون راه داير 280 مي غيبقى لكم 220 درهم. موديل زوين بزاف، كتجي فيه هاد البارتي اون كروكو، لا فورم ديالو مستطيله، كيجي فيه هنا بوش بالسنسله ودو بوش بالطرطاقه في الجناب. ندوز معكم البنات الديزاين اخر واللي حتى هو اليوم غيبقى لكم بثمن سبيسيال. ديزاين واعر بزاف، نورمالمون البنات راه 280 درهم اخر ثمن. اليوم غيبقى لكم في البرومو 250 درهم. بقى عندنا فيه جوج بياسات في هاد لا كولور وفي لا كولور كاكي. ما شاء الله اللون الكاكي راه دارج بزاف الموضه هاد لا سيزون، ولون شتوي وكيجي مع كل شيء، اي حاجه في الحوايج، ما كاينش شي كولور ما يجيكش معاه. ندوزو موديل اكثر من رائع، الثمن ديالو نورمالمون 290 درهم. غيبقى لكم اليوم في البرومو 200 درهم البنات، بري ا نو با غاتي. دوز معكم البنات لهاد الديزاين. ديجا سبق لي صورت لكم لا كولور بلو، هاد لا كولور بيج تاهي يلاه بانت، حتى هو غيبقى لكم نفس الثمن البرومو 180 درهم. دائما مع التخفيضات. شوف نوفيل كوليكسيون البنات، شوفوا لي هذا الموديل الرائع، بقى عندنا فيه 3 بياس اليوم في برومو 250 درهم. ديزاين زوين، والثمن اليوم ثمن الهوته، ثمن ديال الوايت فريداي. شوفوا معايا لا كولور نوار ولا كولور فير، ثلاثه ديال الالوان الوينات كلها طوب. وهاد الديزاين البنات ركزوا لي على القبطه ديال اليد، شوفوا كيفاش كتجي فيرني، التفاصيل ديال الساك رائعه، وكيجي دوبل فاس. هاد الفاس هذا اللي كيجي هكا غايي، وهاد الفاس اللي كيجي صامبل. هاد لي ساك كاملين اللي وريتكم البنات راه كيجيو دوبل فاس. ندوز معكم البنات الديزاين اخر. شوفوا لي هاد الموديل الرائع في البرومو اليوم 220 درهم، فيه ثلاثه ديال الالوان، لا كولور روز، لا كولور بوردو، وهنا عندنا لا كولور فير. ثمن البرومو 220 درهم. البنات هاد الموديل هذا شي حاجه واو، وفيه ثمن زوين بحال هاد ستيل دافيد جونز. كتجي فيه هاد البارتي اون كروكو، هنا كيجي مات، هنا شويه فيرني. هذا متوفر فيه 3 كولور، بوردو، لا كولور فير. هذا غيبقى لكم في البرومو 180 درهم، نورمالمون راه 240 درهم. ندوز معكم البنات الديزاين اخر، بقات عندي فيه بيسه وحده كيبقى 180 درهم. هذا لا فورم ديالو زوينه بزاف، شوفوا تقاد معنا السي الساك. هانتوما شوفوا معايا الساك، لا فورم ديالو زوينه ولا كولور رائعه. بقات عندنا بيسه وحده البنات، برومو 180 درهم. ندوز معكم البنات الديزاين اخر. شوفوا معايا هذا الموديل رائع، نورمالمون 320 درهم، غيبقى لكم في البرومو 250 درهم. هذا راه فيه جوج ديال لي بوندوليير البنات، فيه هاد العريضه هادي، وفيه هاد الطويله الرقيقه. نعطيكم تفاصيل كثر على الساك. شوفوا معايا الديزاين، الساك لا فورم ديالو كبيره، ملي كتحلوا الطرطاقه كتلقاو هنا بوش بالسلسله الوسط ودو بوش هكا محلولين. هذا زوين بزاف، ديجا ديال لا مارك دافيد جونز، والوينات رائعه. ندوز معكم ديزاين اخر البنات اللي هو هذا نورمالمون الثمن ديالو 350 درهم. اليوم في البرومو غيبقى لكم 250 درهم. عندنا فيه جوج ديال البياسات، هذه اللي داخل فيها البلو وهذه اللي داخل فيها الكراميل. ديزاين زوين، وفيه هاد القبطه ديال اليد، وفيه حتى البوندوليير طويله كيف كتشوفوا كيجي فيه ميلونج الالوان، داخل فيه البيض والبوردو. وهنا
هنا البيج والبوردو في لا كولور بلو. الديزاين بقات عندنا فيه قطعه وحده في لا كولور كراميل، موديل رائع. شوفوا معايا فيه هنا بوش بالسلسله، بوندوليير والسده ديالو. ها نتوما بعض المرات كنسى راسي كنخرج من الاطار. هذا غيبقى لكم في البرومو 250 درهم. شوفوا معايا البنات، هاد الديزاين حتى هو جد رائع، نورمالمون 330 درهم. ساك زوين كيجي فيه هكا ميلونج الالوان، ولكن اللون يعني اللي غالب هو البيج. وكاين عاوتاني ميلونج هنا، هانتوما باش تركزوا معايا في التفاصيل. هنا عاوتاني ميلونج اخر، اللون كيف قلت لكم اللي غالب هو البيج، داخل فيه هنا لو روز والكراميل، وهنا عوض لو روز داخل لو جون موطارد. هاد الساك ديال لا مارك دافيد جونز نورمالمون 330 درهم، في البرومو غيبقى لكم 250 درهم. وكيجي فيه هنا بوش كبير بالسلسله، وهنا راه بوش البنات هذا هانتوما، هنا بوش هكا محلول وراه فيه حتى البوندوليير. ندوز معكم البنات لديزاين اخر، وكنعتذر على الازعاج، ما عندنا ما نديرو دابا سالات الشتاء لما كنبداو يخدموا. هنا هذا الموديل نورمالمون 330 درهم، غيبقى لكم 250 درهم. شوفوا الديزاين كيجي فيه ميلونج غري نوار كروكو، فيه لا كولور نوار، وفيه هاد الالوان اللي دارجه على الموديل هاد لا سيزون، لا كولور فير وهاد اللون الكاكي. 3 ديال الالوان وثمن البرومو 250 درهم. الموديل هذا حتى هو غيبقى لكم 250 درهم. هاد لي ساك نورمالمون 330 درهم، 300 درهم حتى 280. مي اليوم كاملين في البرومو، فيهم ثمن زوين كيف ديجا وعدتكم. تخفيضات دائما من كونفور اليغونس، موديل جد رائع، واليوم ثمن سبيسيال 250 درهم. ندوز معكم البنات الديزاين اخر دائما مع البرومو. شوفوا لي هذا الموديل الرائع، بقى متوفر عندي فيه 3 ديال البياسات. هذه بوشيت لا فورم ديالها زوينه، فيها لا كولور كاكي ولا كولور بوردو، وكاين فيه لا كولور فير، وثمن البرومو 180 درهم. ندوز معكم البنات الديزاين اخر. شوفوا لي هاد الديزاين دائما مع لا مارك دافيد جون، سولو روقي ولا كلاس. شوف هذا متوفر 3 ديال الالوان، لا كولور بوردو ولا كولور كاكي ولا كولور نوار. هاد الديزاين حتى هو غيبقى لكم 180 درهم. البنات راه كنعطيكم دي بري برومو واعرين بزاف. هذا راه نورمالمون 270 درهم، نورمالمون اخر ثمن 250 240. اليوم في البرومو ثمن راه قلت لكم راه شي حاجه بروموني ديال بصح. شوفوا معايا البنات هاد الديزاين هذا دائما مع الهوت غام دافيد جونز. هذا حتى هو غيبقى لكم برومو 150 درهم، فيه جوج ديال البياسات، بياسه في لا كولور جون وبياسه في لا كولور روج. وركزوا لي على التفاصيل. شوفوا معايا الساك كيجي لا فون ديالو هكا بحال سي فاليز، فيه سلسله على جوج جوايه، عاد سلسله اللور في الخلف. ولكم البنات لهاد الديزاين بقى متوفر عندي فيه بياسه وحده في هاد لا كولور. هذا غيبقى لكم 250 درهم. هذا بقات عندنا فيه بياسه وحده في لا كولور روج، ديزاين توب، والثمن برومو 180 درهم عوض 280 درهم. وشوفوا لي هاد الساك الرائع هذا ما شاء الله، يعني من لي ساك اللي كنا جبنا فيه كونتيتي كبيره. حتى هو بقى عندنا فيه هاد البياسه في هاد اللون، حتى هو غيبقى لكم في البرومو 180 درهم. وحتى انا غنقول لكم بالسلامه عليكم. واللي كملت الفيديو حتى هنا تخلي لي كومونتير، واكيد مرحبا بكم. كنتمنى تستافدوا من هاد العرض المحدود الخيالي.